نحرقوها، يا عبدو يا عبدو قصر نحرقوها، يا عبدو يا عبدو قصر الباي نحرقوها. السلام عليكم l'équipe، bon معكم زينو 3D. اللي ما يعرفناش، قناة تاعنا مختصة في تصوير الاعراس والافراح الجزائريه، و bien sûr نشاركوا معكم كواليس الاعراس، القرقاب والنقافات. مليحة شابه. انا راه غايس. اه صاحبي شوف مليحه. كي راكم غاية؟ عندك. هاني خي هاني. اسمح لي. ça va لاباس غاية كوفير. يلا قرقاب وصاحبي. Dark horse, renegade, vigilante, got it made. Rebel heart, underdog, play the part. They call me an outlaw. يا الزلمة قولي لي غير كلمة، راني نسيت راسي، عيني يشوفوا في السما. قلبي يا الزلمة قولي لي غير كلمة، راني نسيت راسي، عيني يشوفوا في السما. ويا ويا ناري، ويا ويا زاري، ويا ويا ناري، ويا ويا زاري، ويا ويا ناري، ويا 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 زاري، ويا ويا بيني. راني نقاسي الغرام، شوفوا طبيب يداويني، مكتوبي وزماني، يا وزماني يا وزماني، في البحر الحب رماني رماني رماني. زينك ما شفت بحالو، بابا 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 بابا، كل يوم تزيدي تزياني، بابا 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 بابا، زينك ما شفت بحالو، كل يوم تزيدي تزياني. ويا ويا ناري، ويا ويا زاري، ويا ويا ناري. Tu la mérites, je t'emmène en Afrique ou l'Amérique. Car t'es mon bébé, ma habiba. Et je t'aimerai toute ma vida. Dieu merci, ma famille t'a validé. شوفي فيا قولي ليا، شوفي فيا قولي ليا. قلبي يا الزلمة قولي لي غير كلمة، راني نسيت راسي، عيني يشوفوا في السما. خلونا راكم كاع في التعليقات في ال commentaires، غادي نقروهم كاع وردوا عليكم كاع. ربي يخليكم لينا، merci beaucoup وشكرا.